اهم ما يميز البرنامج ده ان هو من غير علامه مائيه بقى والكلام ده كله، مجاني في كل حاجه، مفيش اي حاجه بفلوس. لو انت بقى لسه مبتدئ في يوتيوب وكده وعايز تعمل فيديوهات حلوه جدا، فاكيد انت محتاج لبرنامج مونتاج يكون كويس، برنامج مونتاج يكون سهل ومجاني، وفي نفس الوقت برضه يكون برنامج احترافي عشان تعرف تعمل عليه فيديوهات كويسه، وتعرف بقى تعمل عليه فيديوهات تنافس في يوتيوب، لان زي ما انت عارف ان المونتاج مهم جدا، حاجه انت لازم فعلا تهتم بيها في فيديوهاتك. ويا سلام بقى لو البرنامج ده يكون كمان على الموبايل، بحيث لو انت مثلا ما عندكش كمبيوتر بقى تعرف تمنتج عليه فيديوهاتك، واخرك بس ان انت تمنتج على الموبايل، فانا برضه جاي لك برنامج احترافي، برنامج فعلا كنت بشتغل عليه زمان على الموبايل قبل ما انقل بقى للكمبيوتر، وفعلا عملت عليه فيديوهات جامده جدا وجابت مشاهدات عاليه. فلو انت بقى حابب تعرف كل حاجه عن البرنامج ده وازاي تشغله بقى وتتعامل معاه، فكمل معايا الفيديو. وبس كده، خلينا نبدا على طول. مبدئيا كده اسم البرنامج ده هو VN، وتقدر تنزله عادي جدا من على بلاي ستور. اهم ما يميز البرنامج ده ان هو من غير علامه مائيه بقى والكلام ده كله، مجاني في كل حاجه، مفيش اي حاجه بفلوس، وكمان هو برنامج فعلا احترافي جدا. خلينا كده ننقل على طول على الموبايل ونشوف ازاي نتعامل مع البرنامج. طيب مبدئيا كده اول حاجه تعملها هي انك تقوم داخل على البلاي ستور وتقوم كاتب VN، وبالشكل كده هو ده اللوجو بتاع البرنامج، وهو ده البرنامج اللي احنا هننزله. اول بقى ما تنزل البرنامج تقوم عامل له اوبن بالشكل ده، وهتسيبه بقى يجمع كده شويه. طبعا هيجيب لك كده في الاول اعلان 5 ثواني، وبعدين هتقوم عامل له سكيب. اول ما تفتح البرنامج بقى كده هيقوم جايب لك الواجهه دي. اول حاجه تعملها بقى قبل ما نبدا شغل في اي حاجه خالص، وهي انك هتقوم رايح عند الايقونه اللي تحت دي، الايقونه اللي تحت اللي على اليمين دي، هتقوم رايح عليها وهتقوم رايح عند علامه السيتنج اللي فوق على اليمين. كل اللي هنعمله هنا هو ان احنا هنخلي البريفيو بتاع البرنامج يتعمل على الكواليتي المناسبه لامكانيات الموبايل. فكل اللي هنعمله كده ان احنا هنقوم رايحين عند البريفيو بيرفورمانس اللي هي تاني واحده دي، وهنا انت بتختار الكواليتي بتاعت البريفيو مع الفريم ريت اللي بيتعرض لك. هنا احنا ممكن نخلي الفريم ريت يبقى 60، وممكن نخلي هنا الكواليتي على 1080، ولكن انا هفضل الصراحه اول اختيار فيهم خالص اللي هو ما يعدلش في الكواليتي خالص، يا دوب الكواليتي اللي انا هديها له يعرضها لي بالظبط. وطبعا الحوار ده بيختلف من موبايل للتاني، يعني انت ممكن يكون موبايلك امكانياته اضعف شويه فما يستحملش الحوار ده. وبرده في الفريم ريت هخليها على اول واحده، واقوم بقى راجع خطوه لورا كده وارجع بقى عند الهوم من تحت على الشمال. فاول حاجه تعملها هي انك تقوم رايح عند علامه الزائد، ومنها هتختار نيو بروجكت. هتختار بقى من هنا كده الفيديو اللي انت عايز تمنتجه. فبعد بقى ما تقوم عامل سيلكت الفيديو ده كده، هتقوم رايح عند السهم الازرق اللي تحت على اليمين، وهتقوم ضاغط عليه وتسيبه بقى يبدا يعمل بروسيسنج للفيديو. طبعا انا عشان كنت حاطه عندي قبل كده فهو قام دخل على طول. هي دي واجهه برنامج VN. لو في حاجه مش عجباني في الواجهه دي فهو حوار ان انا امنتج على الموبايل بالطول. انا بصراحه بحب المونتاج على الموبايل او على اي حاجه عموما يكون بالعرض، زي شاشه الكمبيوتر مثلا بتبقى المونتاج عليها بالعرض مش بالطول، بحيث انها تديك مساحه اكبر فتعرف تمنتج عليها. ولكن مش مشكله، الحوار كله تعود بس. عشان تعرف تتحرك في التايم لاين اللي هو ده كده، فانت بتمشي بس صباعك على الشاشه، بتتحرك يمين وشمال زي ما انت عايز. ونسيت اقول لك ان البرنامج بقى بيبقى حاطط كده حاجه زي اوترو في اخر الفيديو، فاعمل لها ديليت الصراحه لان هي ملهاش اي 30 لازمه. عشان تعمل لها ديليت فانت بتقوم ماشي كده مخلص خلاص التايم لاين، وتقوم جاي على اخر فيديو بتقوم سحبه لتحت. او ممكن اعمل حركه ثانيه، اقوم ضاغط على الاندو اللي هي هنا كده ورجع تاني المقطع ده كده، واقوم ضاغط على ديليت. فانت هنا عندك طريقتين المسح، يا اما تسحبه لتحت كده يا اما تقوم ضاغط على ديليت. طيب نفترض بقى انت عايز تقص حته معينه من الفيديو، وليكن مثلا انت عايز تيجي هنا كده وتقوم قاصص حته. فاول حاجه هتقوم جاي تختار الحته اللي انت عايز تقص فيها، وتقوم ضاغط على سبليت اللي هي علامه المقص دي. بعدها هتمشي شويه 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 مثلا وتقص الطرف الثاني. انت هنا قصيت الطرف الاول، هنا لازم تقص الطرف الثاني مثلا وليكن الحته دي كده. انت عايز تشيل المنطقه دي كده، المقطع ده انت عايز تشيله، فزي ما قلت لك كده يا اما بتقوم ضاغط على الديليت اللي تحت دي، يا اما بتقوم سحبه لتحت. انا بفضل الصراحه تقوم سحبه لتحت، بتختصر في الوقت اكتر يعني. طيب كده انا عرفتك ازاي تتحرك في التايم لاين، ازاي تقص حته من الفيديو، ازاي تشيل حته من الفيديو. عايزين بقى نشرح الواجهه دي كده. مبدئيا كده الجزئيه دي هي التايم لاين، المستطيل ده كده كله اسمه تايم لاين. التايم لاين ده بقى بيتكون من مجموعه تراكات. يعني عندك مثلا اول تراك خالص ده كده هو ده تراك الصوت، عندك تحته تراك الكتابه، والتراك اللي تحته بقى ده للصور والفيديوهات. يعني انت كده عندك تراك للصوت وتراك للكتابه وتراك للفيديوهات والصور، بالاضافه بقى للتراك الاساسي اللي هو اللي تحت خالص ده كده التراك الاساسي بتاعك اصلا. الحاجات بقى اللي بتتحط جوه الثلاث تراكات اللي فوق التراك الاساسي ده بيتسموا طبقات او لايرز، وده لانها بتكون طبقه فوق الفيديو الاساسي. عشان بقى تعرف تضيف طبقه للتراك مثلا بتاع الصور والفيديوهات اللي هو ده، بتقوم رايح على علامه الزائد دي كده، هيقولك هنا انسيرت، يا اما فيديو او فوتو اللي هو فيديو او صوره او ستيكر. حوار الاستيكرات ده بيبقى شغل تعبان شويه الصراحه، مش حاجه جامده يعني من وجهه نظري. المهم كله بيبقى في الفيديو والصوره، فبتقوم ضاغط عليها كده وهتختار دلوقتي فيديو انت تكون عايز تحطه فوق الفيديو الاساسي. وبمجرد ما تختار الفيديو هتلاقيه ظهر هنا كده زي ما انت شايف كده. الفيديو اللي احنا اخترناه موجود وظاهر فوق
الفيديو الاساسي، وتقدر تحركه بقى بايدك عادي جدا زي ما انت عايز. وزي ما انت شايف كده بيجيب لك خطوط بنفسجيه كده بحيث ان هو يوريك ان الفيديو كده متسنتر في النص بالظبط. لو عايز بقى تكبره وتصغره فعندك كده دواير في جوانب الفيديو تقدر ان انت تكبر منها الفيديو زي ما انت عايز. بالايقونه اللي تحت دي تقدر ان انت تعمل روتيت للفيديو زي ما انت شايف. فكده احنا حطينا اول لاير. طب نفترض انت عايز تحط كمان لاير فوق اللاير اللي انت حطيتها. يعني انت كده دلوقتي عندك في التايم لاين الفيديو الاساسي تحت، فوقيه على طول لاير، انت بقى عايز تحط لاير صوره او فيديو فوق اللاير اللي انت لسه حاططها، فعادي جدا مفيش اي مشكله، بنفس الطريقه عادي خالص. بالشكل ده كده انا حطيت فيديو كمان، بقى عندي فيديوهين فوق الفيديو الاساسي، وبيظهروا في التايم لاين زي ما انت شايف كده، بيبقوا حاجات صغيره خالص، وبمجرد ما تيجي تتحكم في حاجه منهم بيقوم التايم لاين يتفرد كده بحيث ان هو يبين لك التحكمات وكده. فلحد دلوقتي الواجهه بسيطه جدا وسهله، يعني يا دوب انت بس مجرد ما تعدي الفيديو ده هتكون فهمت كل حاجه في البرنامج. دي كده كانت الاساسيات. طبعا لو عايز بقى تجيب تكست مثلا ولا حاجه فتقوم ضاغط على التراك بتاع التكست وتقوم ضاغط على تكست من هنا، هتقوم رايح عند اد هيدنج، هتلاقي كتابه ظهرت لك بالشكل ده كده. عايز بقى انت تكتب اي حاجه من دماغك مثلا فتقوم كاتب بالكيبورد بتاعتك عادي جدا. خلصت مثلا كتابه عندك مثلا تختار الفونت بتاعك، نقعد بقى نغير ما بين الفونتات زي ما انت شايف كده، وليكن مثلا انا عجبني الفونت ده، تقدر بقى من الخانه اللي بعدها تختار بقى السايز بتاع التكست بتاعك عادي جدا. الخانه دي بقى خاصه بالالوان، بتختار اللون بتاع التكست زي ما انت شايف كده، او ممكن بقى تقوم ضغط على علامه الزائد دي وتختار اللون من دماغك عادي جدا. عندك كل تدريجات الالوان الموجوده، واحلى حاجه بقى ان هو كاتب لك تحت كده الار جي بي، بحيث لو انت عايز لون معين بالار جي بي بتاعه فعادي جدا بتقدر تعدل على الارقام دي عشان يزود لك بس من دقه الالوان. مش بس كده، ونفترض انت اخترت مثلا الدرجه دي وعايز كل مره وانت بتمنتج الفيديو تختار الدرجه دي على طول اول ما تخش اوتوماتيك، فكل اللي بتعمله بمنتهى البساطه انت مثلا ريسيت خلاص على الدرجه دي من اللون، بتقوم ضغط على اد كلر وتقوم ضغط على علامه الصح، هتلاقي اللون ده اتضاف لك كده تلقائي في قائمه الالوان اللي موجوده دي. تقدر بقى تتحكم في الاوباسيتي عادي جدا من هنا. عندك بقى البوردر او الستروك، تقدر مثلا تختار اللون ده وليكن الستروك ولا حاجه، تقلل بقى في الاوباسيتي تزود فيها زي ما انت عايز، وتقوم مكبر الستروك زي ما انت شايف كده. كمان تقدر تعمل شادو عن طريق ان انت تروح عند قائمه الشادو دي كده وتختار مثلا اللون الاسود، تتحكم بقى في الاعدادات زي ما انت عايز. وكمان تقدر تعمل التكست اللي انت عملته ده باك جراوند، تختار مثلا اللون الاسود عمل له خلفيه منفصله دي، تقدر بقى تتحكم في الدوران بتاعها، في الحجم، في اي حاجه. من القائمه بقى قبل الاخيره دي كده تقدر تتحكم في السبيسنج ما بين الحروف، يعني تقدر تقربهم جدا لبعض، تقدر تفصلهم وتبعدهم عن بعض عادي. واخر قائمه دي بقى مسؤوله عن الشكل، شكل التكست ممكن مثلا يبقى واخد ماسك من الفيديو الاساسي اصلا، ممكن تخليه بالشكل ده بالشكل ده، وبيعمل بقى انيميشن اصلا، موال كبير كده هسيبك انت بقى تكتشفه مع نفسك. طيب دلوقتي احنا فهمنا البرنامج ده بيشتغل ازاي من ناحيه مثلا تراكات الصوت، تراكات الكتابه، تراك الفيديو والصور، بالاضافه برضو للتراك الاساسي ازاي تقص حته منه وازاي ان انت تمسح حته، الكلام ده كله. طيب عايزين دلوقتي بقى نتعرف اكتر على شويه التحكمات اللي انت ممكن تعملها في اي لاير. الكلام ده ينطبق على لاير الكتابه ولاير الصور ولاير الفيديوهات. طبعا لاير الصوت ملهاش اي تحكمات من الحاجات دي. خلينا دلوقتي كده نفضي الدنيا شويه بحيث ان احنا نعرف نتعامل اكتر، والتعامل كله هيكون مع التكست ده. فمبدئيا كده اول لما بتقوم دايس على اي لاير هتظهر لك شويه تحكمات كده، من ضمنها ان انت ممكن تقوم شادد كده وتكبر في اللاير. عندك بقى حوار الموشن، وهو انت بتختار حاجه زي انيميشن كده او ترانزيشن، التكست بيعمله كده او اي لاير عموما بتعمله اول لما تظهر بس في اول كام ثانيه. يعني هوريك دلوقتي مثال، بص كده هتلاقي كده التكست عمل فيد وهو بيبدا. ده كان كده الان انيميشن اللي هو الانيميشن اللي التكست عامله وهو بيبدا. في بقى الاوت انيميشن نفس القصه ولكن هو بينتهي. عندك بقى اللوب انيميشن ده بيفضل يعمله طول الوقت زي ما انت شايف كده. عندك بقى ان انت ممكن تعمل كي فريم. طبعا حوار الكي فريم ده حوار معقد جدا بقى، ان انت ممكن تقوم مكبره مثلا سنه فتعمل كي فريم وتحركه سنه فتعمل كي فريم. طبعا انا ما فهمش حوار الكي فريم في الموبايل قوي، خلينا كده نشوف النتيجه. هتلاقي كده بيتحرك شويه، ده اللي يا دوب عرفت اعمله. عندك الكيرف وده بقى بيخليك تعمل كيرف للكتابه نفسها، بصراحه ملهاش لازمه قوي. ممكن تعملها دوبليكيت بحيث يبقى فيه طبقتين تكست في بعض. طبعا بقى تختار مثلا دي، طبعا بضغطه طويله كده بتقوم زائق ومثلا تخلي دي تظهر بعد دي زي ما انت عايز. نفس التحكمات دي كده بالظبط تقدر تعملها للتراك الرئيسي، تقدر تعمل له كي فريم، تقدر تعمل له دوبليكيت. الريبليس دي بقى لو انت مثلا عايز تغير المقطع اللي في التراك الرئيسي اصلا، فبتعمل له ريبليس وتختار الفيديو اللي انت عايزه. عشان بقى نعدل الوان الفيديو هتروح تحت خالص على الشمال عند الفلتر، عندك حاجات جاهزه طبعا ودي ما انصحش بيها. هتروح انت عند الادجست تختار بقى مثلا اكسبوجر تقوم معليها مقللها زي ما انت عايز. الكونتراست نفس الكلام، البرايتنس مثلا نعلي او نقلل شويه من اضاءه الفيديو، ساتوريشن نفس الكلام ده بتعمله. وعايز اقول لك ان التعديل بتاعه احترافي نوعا ما كويس. ممكن تختار هنا درجه لون الجلد تبقى عامله ازاي والساتوريشن بتاعها، حاجات كتير جدا. طبعا الاتش يو بيتحكم في درجه الالوان كلها. شويه كده هتلاقي نفسك بقيت كائن فضائي، فطبعا نرجعها زي ما كانت دي ما
بنتحكمش فيها. الهايلايت بقى ممكن تعليها تقللها زي ما انت عايز على حسب ما عينك ترتاح ليه. هتلاقي عمل الصراحه تعديل كويس. عندك بقى اف اكس دي شويه افكتات كده بتتعمل برده في بدايه الفيديو، او ممكن تخليها تفضل شغاله طول الفيديو، ولكن طبعا بقى لها مده معينه. حاجه الصراحه انت ممكن تستخدمها في بعض الاوقات يعني. طبعا شرحنا من شويه السبليت والديليت لما تكون عايز تقص حته من الفيديو. عندك بقى الفوليوم هنا كده جنب السبيد، تقدر تتحكم بقى في علو الصوت، ممكن تعمل له فيد بقى والكلام ده كله. عندك كمان كروب، ممكن تقص الفيديو، ممكن تخليه اوريجينال زي ما هو اصلا او فري، وبتقص الفيديو عن طريق ان انت تزوم. يعني انت عايز تزوم كده تخلي الحته دي بس اللي تبان في الفيديو، بقيه الحاجات اللي بره الاطار دي ما تبانش. او ممكن تخليها بابعاد تيك توك مثلا، انستجرام، يوتيوب، في حاجات تانية برضو الانستجرام، وابعاد كتيره جدا زي ما انت شايف. عندك كمان الروتيت بقى، ان انت تلف الفيديو يمين شمال فوق تحت، والميرور بقى ان انت تعكس الفيديو، تعكس اتجاه الفيديو بقى يمين او شمال. الفليب بقى بيعكس الفيديو ولكن فوق وتحت. كمان تقدر تعمل بقى هنا زوم، بيعمل هنا زوم بانيميشن. خلينا نجربه كده، هقص حته من الفيديو واوريك، وليكن مثلا عايزين نعمل الزوم ان في المنطقه دي كده. انت عايز تجيب الحته دي كده تعمل لها زوم ان، هتقوم مقلب تحت كده لحد ما تلاقي الزوم. فزي ما انت شفت كده تقدر تخليه بقى يعمل زوم ان، زوم اوت، يتحرك يمين شمال. كمان برضو لو عايز تعمل اكستراكت اوديو، فده كده بيفصل لك تراك الصوت عن تراك الصوره. كده بقى عندك تراك الصوت في حته لوحده وتراك الصوره في حته لوحده. عايز ترجع في كلامك هتقوم عامل اندو. كمان عندك اخر حاجه بقى وهي الفورورد. الفورورد دي هي ان هو بيطلع لك اصلا التراك الرئيسي ده فوق زي ما انت شايف كده. احنا لو جينا نسحبه لفوق مش هيرضى يتسحب، هتلاقيه جاب لك واجهه غريبه كده. انت لو عايز تخلي التراك الرئيسي ده يبقى هو في التراك اللي فوقيه على طول، بتقوم ضاغط على فورورد، هتلاقيه كده بقى طلع لفوق. تقدر بقى تتحكم فيه زي ما انت عايز، تجيبه بقى يمين شمال في اول الفيديو في اخر الفيديو عادي جدا. عندك بقى كده فوق الاندو والريدو علامه كده الفول سكرين، ودي كده بقى بعد ما تخلص مونتاج خالص تتفرج على الفيديو بتاعك من البدايه للنهايه، وتشوف بقى ان كان في اخطاء في المونتاج ولا حاجه تلحق تصلحها. طيب انت خلاص خلصت مونتاج اهو، اديت وكل حاجه، وعايز دلوقتي ترندر الفيديو. كل اللي هتعمله بمنتهى البساطه تقوم رايح عند اللوجو الازرق اللي فوق اللي على اليمين ده، هتختار هنا بقى الفريمات بتاعتك تكون عامله ازاي. ده كده 50، احنا عايزينه مثلا 30 ولا حاجه، ونختار كواليتي 1080. البيت ريت بقى بتختاره زي ما انت عايز، وتقوم ضاغط علامه الصح، هيبدا ان هو يرندر معاك، والرندر بتاعه متوسط يعني مش سريع ومش بطيء. فبس كده كانت كل حاجه عن برنامج في ان. اتمنى بقى تكون فهمت كده ازاي تتعامل مع البرنامج ده على الموبايل. طبعا لو انت عايز تعمل سيف بروجكت بس من غير ما ترندر الفيديو، فلا ايقونه اللي جنب علامه الرندر على طول دي كده تقوم عامله لك سيف، هتلاقيه طلع لك بره كده، بحيث بقى في اي وقت كده انت دخلت البرنامج تقوم داخل له على طول يحمل يفتح لك البروجكت بتاعك على طول. فبس كده اشوفك في الفيديو الجاي، سلام.